كاين ثلاثة الجربعة السلام عليكم. ما كبراكو كذاب مالك مالك كذاب كنت عنوك في الراس ديك الساعة كذب كان عشيرك وكان سلطان البارح جيتي كتقول لي خويا مبروك عواشرك وخا ما تفهموش مشاركين خبز اش قلت لك انا؟ قلت لك سيري يا المنافق في حالاتك الخبز راك واكلو انت انا عمرني كنت في طريقك شي قلوه الخبز والشي الاخر انت اللي واكل وقلت لك مبروك عواشر تخشيها في الزكوك حيت انت منافق مشيتي كتقول لهم حق عاير لي امي بغيت نصلح سير صلاح حوايجك ولد القحبه انا يلاه غنقحب لك امك يا ولد القحبات انت جيتي شريتي لي الكارو ولد القحبه ها انت شريتي لي الكارو انت جيتي ولد القحبه كيطلب واصل عندي مع جوج الليل طب امك لاش جيتي لاش ولد القحبه حبا فيا ها جيتي كي الكلبه ندير ميكس تايب اخويا ما تعاون معايا جيتي كي الكلبه ولد القحبه كتي واش درتي اش درتي حليت لك داري سجلتي تراك هنا حتى ولد القحبه راس مالك كوبلي كتعاود فيه حياتك كلها وباغي نضرب معاك فيها انا كوبلي راس مالك جيتي بقيتي كتخشي في نيفك ولد القحبه حتى حماقيتي عقلتي بقيتي كتخشي في نيفك حتى تسطيتي وليتي كتدخل وتخرج في الهضره كنزلتي ما قدرتي حتى تسجل كوبليك عندي حس ما ولد القحبه الانستريات اللي عطيتك ديولي فابور ولد القحبه ها يا نكار الخير سال انغا دماغ بغيتي تهضر فرونسي دابا انت جو من بالي كوي يا ولد الكيسول يا ولد القحبه كديرها فورماسيون ديال جارديناج طب ولد امك علاش كتهضر علاش كتهضر ولد القحبه من نهار جيتي وانت كيصرفوا عليك ما بعتي حتى قرام حتى حبه وكدوي يا ولد القحبه يا كعشيرك اللي جايبك ما عندك لا بيرميل حتى قلوه جايبينك كي الهريبه ودابا ضرباتك النفس على زامل حيت انت قواد بحالك بحالو انا عرفتكم بجوج ما غاتجينيش غريبه بجوجكم كابرين في دار القحاب الله ينعل الزمل بوكم شوف ودابا الهضره خاويه ما عندنا ما نديرو بها هادوك الزوابل في البلاد حديت ولا حرج انت قلتي حنا في اوروبا هضري كتعرفها لوكاليزاسيون ديالي عندك جي وجيب معاك هادوك اللي قلتي كان سازو نيك لك امك حتى وياهم ولا سهل منها حتى ما عندكش باش تجي لا ترونسبور لا فلوس ولد القحبه يا الفقير يا الكلب دير ستوري ما تهضرش معايا ودير الباتلان اللي ساكن فيه انت دير الفيلاج ولد القحبه فين ساكن قسمت فمي بالله قدام البيبليك هما العالم كامل كيتفرج الا ما هبطتش لي قلت لك مك فيديو انا ماشي راجل يلا بين لي دابا خلينا من الهضره الخاويه حنا في اوروبا دابا والله تنحوي مك سوسوا يلا بين لي دير ستوري وقول ها المدينه اللي فيها انا بان واعي يلا بان واعي يا ولد القحبه يا الكذاب يا ولد القحبه حيت وقتي راجل ما غاتقولش هاد الهضره وتكذب وكل ما كانتش مك قحبه ما غاتولدكش قواد الزابل وتجبد داك الشيء اللي ما بغيتش نفرشك اكثر من جنب فروشه ولد القحبه دابا كذوب راه على الموته دير لوكاليزاسيون قول ليها انا فين ساكن صافي نوري القحبه تبوك الهضره حنا ماشي في المغرب دابا يلا بين ليا والكذوب راه على الموته السلطان راه كان معانا نهار جيت يا الكلب وعشيرك حتى هو كان لا كان راجل راه غيهضر يقول لك سكت ولد القحبه الكذاب وفاش بغيتي تمشي ضربتي حجيره في بتي بوش ضحكتي من الزكوك عقلتي عقلتي يا ولد القحبه عقلت يا بكار الخير قال ليه مشاركين الخبز الله يبرك القحبه تبوك في ركابي حتى هو داك الزامل ديال عشيرك